مولانا محمد لا إله إلا الله لا إله إلا الله تحاكمني ولا قرن کی تفسیر شاہد قسم حاضر ناظر آیا سراج منیر نبی جی اللہ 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 মতের তুফান আসবে যখন নবী গো সবার দয়া করে দেখা দিবেন চেহারায়ে আনোয়ার নবীজি আল্লাহ আল্লাহ صلى الله على محمد صلى الله عليه صلى الله على محمد صلى الله عليه فاق الرسل فضلا وأولى هادي الأمم لإجابته صلى الله على صلى الله عليه صلى الله على محمد الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله سلموا يا كمبل صلوا على سجل مصطفى ما جاء إلا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا شافع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا زد الحسن والحسين